الأعزاء السلام عليكم. هاني دراري الفيفا 2023 انا باقي نجي نوريكم الفرقة ديالي الأعزاء، فهمتي؟ انا واقيلا الوحيد عشيري اللي عنده هاد الهنجي هذا، هاد الهنجي شوف عنده جوج نجمات في ال skill. ايوا هذا خاوي عمره ما تيعرفش يدير عشيري وتيلعب معايا. انا عندي بعدا هذا ماشي في المركز ديالو، هاد خونا هذا ال MOC. خصني اللعابه الدراري، خصني اللعابه. مشاهدة مع حضراتكم تشكيلة الفريق الضيف. كيفن ترامب يتواجد في حراسة المرمى، ماركو رويس واو اللاعب كيدير وفي الامام هاد les passes هادو اصاحبي تيضرب ليه واحد ال passe كاع. ايوا واكيد هذا امر متوقع من لاعب مثله بسرعته وانطلاقاته المميزة وقدرته على صناعة الفارق وتجاوز الخطوط الدفاعية بكل سهولة. سنترال. شو la passe، شو la passe، شو la passe، شو la passe الخلقات امو. تيكي تاكا تيكي تاكا، شوف تبادل الكرة، انظر الى التمريرات. الان مع فالفيردي يفقد الكرة في مكان خطير قد تشكل خطورة. هي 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 GG يا شيرين.